السلام عليكم، واش راكم حبيباتي؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وكامل en bonne santé. نتوما تشوفوا ma vidéo، على بالي بي طولت عليكم هاد المره. يعني انا شريت مشتريات والمونتاج ما قدرتش نوجد المونتاج تم، كنت تعرفوا مع المراة العاملة الوقت كامل ما كاش. كيما كنتوا تشوفوا البنات، اليوم جبت لكم فيديو شباب فيه مشتريات، فيه روتين خفيف وفيه وصفه. نبداو حبيباتي. واش عندي هنايا؟ حبيت ن partager معكم هاد الدار الشابه، يعني توالم دوكا في فصل الشتاء، فصل الخريف، يعني الثلج. شوفوا شوفوا شحال شابه، انا هبلتني هذه شحيحة البنات. انا شريتها وشنو ماش حندير فيها دراهم، شريتها برك كديكور. شوفوا شحال شابه، شوفوا surtout اذا كان زعما الثلج هكذا، ونحب انا هاد الاجواء الرائعة، نحب الثلج، نموت على الثلج. voilà البنات، هاد الدار شريتها 50,000، هاد الدار تاع شحيحة شريتها 50,000. وهنا البنات على بالي بلي راني شوية retard parce que bon شريتهم شحال هذا وشنو ما قدرتش ما لحقتش باش نحط لكم الفيديو ولا ندير لكم montage. donc شريت هاد les citrouilles، commandيتهم en ligne كيما كنتو تشوفوا البنات. بزاف شابين، خدمة تاعها شابه متقونه، en plus la qualité rien à dire، en plus le prix raisonnable، يعني les prix تاعها بزاف بزاف رخاص. كيما كنتو تشوفوا شريت deux citrouilles، شريت هاد البلاطو صغير يتحطوا فيه، شريت هذاك ال cœur voilà، وشريت هذيك على شكل ورقة. هادو كامل البنات قاموا لي avec la livraison normalement 160,000. شوفوا يعني les prix رخاص، كيما les citrouilles هادوك لقيتهم رخاص، يعني ماشي غاليين. شريت هاد الورقة كيما راكم تشوفوا، هادي شريتها 18,000، هادي شريتها في supérette. يعني هكذا حبيت نشري تفاتف هكذا صغار باش ندير جو خريفي. voilà شريت هاد les deux vases، يعني كملت في هذاك ال thème تاع ال vert، marron، orange، ال blanc، يعني ما حبيت نخرج على ال thème برك. هاد الدار جا شوية هذاك الاصفر. voilà هنا البنات شريت هادوك les vases، normalement شريتهم 20,000 الواحد normalement ولا 25,000 الواحد. هنا شريت هاد ال chope، هنايا كنت حنشري تاع la citrouille، من بعد يعني ما لقيتش، ومن بعد لقيت هذا عجبني بزاف قلت نشريه كل يوم. voilà شوفوا شحال الشباب، هذا جي 72,000، انا عجبني بالبزاف. voilà شريت هاد les deux bols، هاد يعني انا عجبني هاد ال motif، وشنو ما لقيتش les plats و les creuses ديالو، كان قال لي راح يجيب السمانه الجاية ومن بعد انا ما وليتش. sinon عجبني بالبزاف، نكمل la série تاعو. voilà هادو شريتهم 16,000 للواحد، يعني ماشي هادوك الكبار الكبار، هما صغار يعني ملاح. voilà هنا شريت les guirlandes هادوك اللي يجوا في ال rideau البنات، لقيتهم bon prix، فيهم 3 متر على 3 متر، فيهم normalement 9 حابطين هكذا، كانوا يديروا 300 350، imaginez البنات لقيتهم غير 170,000. voilà كي نسييهم ان شاء الله نكمل ندير ديكور تاع الخريف في الصالون تاعي ونديرهم. voilà ونخلي لكم ونوري لكم يعني نوري لكم في الفيديو. voilà عنده télécommande ويتبدل bien sûr. وهنا شريت زوج البنات، وحده la chambre ديالي ووحده للصالون. voilà البنات هادو هما كانوا مشترياتي، ان شاء الله يكونوا نالوا اعجابكم، وان شاء الله قعدوا معايا نزيد نحط لكم تاني مشتريات واحد اخرين تاع رمضان 2020 2026 عفوا. يعني انا كل رمضان نشري حاجة جديدة، لازم نشري، يعني ما نقدرش. ويقول لي راجلي وهذوك اللي عندك واش راح ديري بهم؟ نقول لهم معليش دوك هذوك اللي عندي بالك يديموداو، بالك نعيا منهم، هاي وحده تمدهم، بالك تكسروا لها، كل واحد كيفاش يدير. voilà sinon انا نحب دايما رمضان، نحب ان شاء الله يلقانا من الاحياء، نحب نشري عفسه جديدة. هنا البنات بدا الروتين تاعي خفيف، جيت سقمت ولا رتبت السلة تاع الخضرة ديالي. voilà هذاك واش كان عندي خضرة essentiel نقيتها. voilà وجيت نرتب البلاكار ديالي. شوفوا هذيك الروينه خرجتهم كامل، ومن بعد imaginez البنات كي تخرجوا كامل، surtout الا كانت الخزانة تحبطوها كامل باش تروحوا تسقموا، ومن بعد واش راح يردهم، واش راح يردهم؟ بصح شوية courage هذا ما كان. هنا البنات مسحت كامل البلاكا ديالي، عاودت رديت l'avitaillement ديالي لداخل. هادو les boîtes كنت غسلتهم، حطيتهم نغسلهم bien sûr، كنت نحط فيهم طعام، les pâtes، السكر. هادو les boîtes كنت شريتهم normalement 25 mille وحده، هادوك الكبار. voilà، رتبتو كامل، نقيت كامل l'évier ديالي، les boîtes تاعي نشفتهم، دوك نردهم بلاصتهم. هنايا من بعد يعني كي يكون عندي الوقت، دوكا راني عيانه كيما كنت تعرفوا، كي يكون عندي الوقت حنعاود نعمرهم لداخل، نحطهم برك نستفهم هنايا، وكي نفتح paquet يقعد لي نص منه ولا نفتحهم ونعاود نعمرهم لداخل. voilà، هنا البنات ما تنسوناش ب les j'aime. اللي لحقت لهذا المقطع من الفيديو ديروا لنا j'aime، خلونا commentaire شباب، بارطاجيو الفيديو مع الاحباب والاصدقاء، شجعونا البنات شجعونا. يعني فيديو la chaîne هذه راهي جديده، ماذا بيا تطلع البنات. من بعد كملت مسحت كامل البلاكارات كما شفتوني، وجيت ندير العشاء. العشاء كما قلت لكم خفيف الظريف، العشاء خفيف، يعني تحبوه كامل، على بالي كامل تحبوا النوع هذا تاع les gratins. اول حاجة درتها قشرت البطاطا، قطعتها الى bon كيما les frites normal، قطعتها وحطيتها تتقلى. ومن جهة البنات درت مقلة واحدة اخرى، درت الزيت، وكنت قطعت le blanc de poulet البنات الى شرائح يجو رقاق وطوال. voilà، غسلتهم bien sûr وحطيتهم يتقلاو في هذيك الزيت. البنات هنا اذا كانت عندكم زبدة زيدوا ديروها، انا ما كانش عندي زبده، c'est pour ça ما درتهاش، sinon اذا كانت عندكم الزبدة متوفرة غير ديروها. voilà، هنا les épices البنات، نتوما واش عندكم، نتوما واش حبيتو. انا هنايا درت غير الملح، فلفل اسود، ودرت épices تاع ال poulet، voilà، وثوم بودره. هذا ما كان، يعني ما كثرتش les épices، déjà épices تاع ال poulet هذاك راح يعطي لها بنه. ودرت لها normalement مغرفه موطارد. البنات اذا كان عندكم الوقت et tout تقدروا يعني تمارينيوها à l'avance، تعطي لهم يعني هذوك les épices راح يعطوا لهم البنه. هنا البنات بعد ما تقلى لي كامل نحيتو. كما قلت لكم هنايا اذا كانت عندكم الزبدة زيدوا ديروا ملعقة زبده. انا في هذيك الزيت اللي تقلى فيها درت ملعقة تاع الفارينه، وبديت نخلط حتى تعقد لي شوية ونزيد الحليب تدريجيا كما راكم تشوفوا. زدت لها هنا البنات الفرomاج، يعني على شكل كنت نخدم sauce fromagère، زدت لها شوية la crème fraîche. وشنو الفيديو ما كانش يصور، يعني درت لها la crème fraîche وزدت لها جبن طري. voilà، هنا بعد ما طابت لي البطاطا هذيك جبت ال plat تاعي، درت فيه البطاطا، درت فيه هذاك ال poulet اللي طاب لي وحمرته كيما راكم تشوفوا. من بعد نزيد فوقه هذيك la sauce fromagère، يعني هي قد ما تكثروا لها عفوا الفرماج قد ما تجيكم بنينه. يعني انا كيما كنتو تشوفوا درت لها غير ملعقة تاع زبده، ما درت لهاش بزاف، مانيش حبيتها شغل واسمو، مانيش حبيتها بيشاميل، حبيتها غير sauce fromagère. voilà، زدت لها هنايا البنات gouda، رابيت عليها gouda وحطيتها تتحمر غير من الفوق، يعني كلش راهو طايب. voilà، من بعد البنات بعد ما تحمر لي هاوليك الطبق ديالي كيما راكم تشوفوا، راهو يشهي. قولوا لي نتوما البنات، يعني surtout المرأة العاملة كيفاش راكي ديري، كيفاش راكي منظمة وقتك. انا عندي افكار راح نبارطاجيهم معاكم ان شاء الله، نبارطاجي معاكم يعني وصفات كيفاش تسهلوا على روحكم الامور، كيفاش تندمجي بين شغل الدار والتربية والخدمة. يعني نعطيكم نصائح ونعطيكم يعني نبارطاجي معاكم انا كيفاش راني وكيفاش نخلي وقت لروحي ووقت لولادي ووقت لداري ووقت لراجلي ووقت لطيابي ووقت لخدمتي، يعني كامل راح نبارطاجي معاكم ان شاء الله. تبقاو على خير حبيباتي.